بشويه، لا، بشوية بشويه. شو هادي فيها الكريستو. واحد النهار كلا شويه، واحد النهار ما كلا. ما كلاش مساكن. هو جالسة قدام جنب بحال شي طلابة. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد مع ساره دي اكسبلورا. اليوم غادي نمشيو نكملوا المغامرة ديالنا اللي بديناها في الفيديو الفايت على سد الدخيله، وغادي نشوفوا وراء سد الدخيله اشنو كاين. كنبداو المغامرة ديالنا بالماء اللي جامع السد كما كتشوفوا في الفيديو. هذا الماء جاي من واد إسن، واد اللي في عيمان التسعينات كان ما كيخواش من الماء على طول العام، ولكن مع الجفاف اللي شهدته منطقة سوس في هاد 10 عيمان الاواخر ما بقاش كيكون فيه الماء كتير. حاجة اللي قالها لينا واحد من سكان هاد المنطقة اللي غادي نشوفوه في واحد الروبورتاج في الفيديو. هاد واد إسن بعيد على اكادير تقريبا ما بين 50 و 40 كيلومتر. وحاجه اللي لاحظتها وبغيت نوريكم في هذا الفيديو هو ان كاينين بزاف ديال القرى في النواحي ولا في الجناب ديال هذا الواد، وباقي فيهم الديور ديال التراب وعايشين بديك الطريقة اللي كانوا عايشين بها جدودنا شحال هادي. في هذا الفيديو دزت جوج قنطرات اللي كيعبروا واد إسن. هذه القنطرة الاولى بغيت نوريكم المنظر ديالها من الفوق كيفاش داير، وانا وحده اللي كيشدها ال vertige بزاف وكتخاف من العلو، هاد القنطرة دوزت فيها الجحيم، والثانية حتى هي، واكيد غتشوفوا اشنو وقع في هذا الفيديو. هما خفاف هما قرابين الارض. فيها شوية راه عاودوا جديد. بحال هاد البلاصة كتوصل هي كيتزعزع بيا بزاف، بحال هاد البلاصة كتوصل شو كي كيدير شو وكيتقطع بيك بحال هكا. كنت في Resident Evil وصلت هاد البلاصة وتقطع بيا، كيقولوا لي لا ما تشوفيش لتحت trauma. بشوية، لا بشوية بشوية، صافي بركة بركة. السي عبد الرحيم، ها يحيى، ها اكادير، نسي اكادير. انت من السكان ديال هاد المنطقة؟ امتى تبنات هاد القنطرة هادي؟ 2012. 2012. وقبل كيفاش كانوا الناس كيديروا حتى كيدوزوا؟ كيجمعوا المساكن الفلوس على المحسنين اللي سووا هذا الشيء. المحسنين يصايبوها، ولكن قبل ما تكون هذا في 2012 هذا الواد شدوا 3 شهور. كيفاش؟ هذا الواد مالو؟ شدوا 3 شهور ما كان حتى شي واحد. وجمع الفلوس نديروا هذا الشيء. وقبل ما تكون هادي كيفاش كانوا الناس كيدوزوا؟ كيدوزوا في الواد. كيدوزوا وسط الواد. كانوا كيوقعوا حوادث اللي الناس كيديهم الواد. شي 6 سنين هذا ما كاين الواد. 6 سنين هذا ما كاين الواد. ملي داز هادي ولا قبل؟ دابا ما كاينش الواد 6 سنين هادي. ما كاين الواد من 2018. حتى دروك ما كاين الواد. ما كاينش الواد، ودابا ما تزادش الواد على زعما بحال العام الفايت ما تزادش هاد العام الواد كثر؟ لا لا لا، نفس بحال بحال. لا لا بحال بحال. اما بكري اللي كياكل الواد كيشدو 3 شهور 4 شهور هو عامر. كيفاش كاينوا كيديروا الناس حتى كياكلوا؟ مساكين كيقلبوا صبروا. واحد النهار كلا شوية، واحد النهار ما كلا. ما كلاش مساكن. وانت دوزتي هذيك الوقيته بحال هكاك في؟ انا كبير، عندي 64 عام. 64 تبارك الله. انا تزيد 60. 60 تبارك الله تبارك الله، بطول العام ان شاء الله. انت ساكن دابا هاد البلاصة كدير اين منطقة سميتها؟ هذا توريرت. توريرت. انا ساكن هنا، هذاك الدار اللي كيبان هنا ديالي، هذاك اللي كيبان هذا الشيء. فين هي؟ كتبان هنا، كتبان حتى طلع الفوق غتشوفو. صافي مزيان. عندك وليدات هنا ولا ما مشيتوش، ما كتمشيوش للمدينة نتوما حدكم هنا؟ على مساكين على فين. وفاش كتخدم هنا؟ كنخدم عند الناس، كنخدم عند الناس. اشنو الخدمة اللي كدير عندهم؟ شي خدمة، شي واحد عنده نهار، عنده يومين في السيمانة. الفلاحة ولا؟ لا ماشي فلاحة، الفلاحة شي واحد يبنوا شي حاجة ولا يسوق شي حاجة ولا شي طريق ولا. والله يعاونك، شكرا بزاف بزاف، الله يعطيك الخير. بغيت الغدا، يلاه عندي تتغدى. الله يرحم والديك، شكرا. مرحبا. شكرا. تكمي مرة مرة. هذه هي دار داك الراجل اللي هضرنا معاه، هي هذه. غادي نمشيو لهاد الدوار هذا، ما عرفتش كيبان ولكن دار هنا. هي علاش غنمشيو حنا دابا. نوريكم شوية المنظر. هنا كاين واد، كاين مياه دايزون. وحنا وصلنا للدوار، جينا من لهيه، الطوموبيله كاينه لهيها، نمشيو نهبطو مع هاد الطريق. ها هي هادي الطريق باش نمشيو لهاديك القنطرة ونمشيو لهاد الرحه هادي. هاد القنطرة ماشي هاديك اللي وريت لكم في الاول، هاديك وحده اخرى. المهم سيو هيت. بغيتي جوج؟ مع واحد. طيحي طيحي باش يجيك les vues كتار. ندير الباس. صافي صافي صافي. لا مازال ما تحطي. oh my God، شو خويا، شو خويا قداش ادخل فيها رجلي هاد الخويا، شو رجلي تقدر تدخل فيها. لا صافي قربت، قرب، ما قربتش، ما قربتش، باقي بعيد الحال. كيخوا بيناتهم. باغا نوصل. اش داني نجي، اش داني نجي، اش داني نجي. علاش جيت، علاش جيت، اش كيتحرك؟ خوا خوا، شو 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 خوا. لا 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 لا، كيحركوا ليا، كيحرك. oh my God، oh my God، oh my God، كتحرك بيا. زحني العكاز. علاش رجلي كيترعدوا؟ اخيرا وصلنا للارض. غابة عاوتاني والبرودة. اما المدي الغدا ديالو يتغدى وحنا مازال هازين دوده حيه. الله يخليكم حيه. Trois petits cochons واحد صايب. الدار ديالو بالتبان. آه. Trois petits cochons، cochons. شوف الدار كي دايرة هنا، دار ديال التراب. تمشى. مشيت. هيا هادي كيطحنوا بها الطحانه. الزيتون. كيحطوا الزيتون. كيعلقوا الحمار هنا. يحيى ما توركش، ما توركش. Never mind. كياخذوا واحد. في هاد البلاصة جلست نستراح حيت ما كانش عندي الماء وكان الصهد. الوالد مشى يجيب الطوموبيل باش يقربها لينا ويدينا. خليت التليفون لخويا الصغير باش يصور. شوفوا واش نصور. شوفوا مولات la chaîne، شوفوها شوفوها، تسالي ليها ال batterie. جالسة قدام جنب بحال شي طلابه ام بلنجه، ام بلنجه ولا ميته، ما عرفناش ياك، ما عرفناش، ما عرفناش. جينا دابا في الطريق لقينا هاد الكمية ديال الحجر اللي فيهم اللون الخضر. هاد اللون الخضر كيدل بلي هاد الحجر فيه اكسيد النحاس، يعني من هاد الحجر نقدروا نصايبوا النحاس. غالبا غيكونوا جايين من شي منجم وفيهم حتى شوية ديال اللون الازرق، يعني كاين شي معدن اخر فيه اللي صراحة ما عرفتوش. والسؤال المطروح هنا هو اش جاب هاد الحجر هنا؟ شي كاميو جا خواه هنا، علاش؟ ما عرفتش. شو شحال شو هادي فيها الكريستو كتسقل. هادي فيها كريستو، فيها كريستو. نشوف. لا لا ماشي هي. هاد البلاصة اللي دايزين فيها بلاصة اللي كيجيو ليها العائلات، وبلاصه اللي هي باردة ما كتسخنش واخا في الصيف. وقادين فيها الناس شي حوايج كنسميو حنا العشاش اللي تقدر تكريهم وتبات فيهم حدا الماء. وهنا غتسالي المغامرة ديالنا هذا النهار. الا عجبكم الفيديو ديروا abonner و like، وما تنساوش تقولوا لي في ال commentaire شنو هي المنطقة اللي بغيتوني نزورها في الفيديو الجاي. بسلامه.